انتم تدرون المواطن صارت عنده وسيلة راحة بالشارع، كابينة انتظار وراحة للمواطن. شكر خاص الى وزارة النقل. تعالوا وياي خلينا نتعرف على هاي الكابينة الحلوة. واول ما تطبون الباب سلايت. شكر خاص الى وزارة النقل والى وزير النقل على هاي الكابينة الحلوة للمواطن، كابينة راحة وانتظار الباصات. مثل ما تشوفوها يوجد بيها سبلت ومصاطب اثنين وشاشة. ومو بس هاي، اي مشهور هو بالشارع ويريد ينشر يجي بهاي الكابينة، من خلالها ينشر اعلانه. شكر خاص مرة الثانية الى وزارة النقل. الله شاهد، كابينة حلوة ومرتبة وباردة كلش، يعني حتى اذا ماكو كهرباء بالبيت تعالوا بالكابينة استراحوا في الله. واذا تحبون اصور لكم شغلات الحلوة سوي like ومتابعة وإعادة نشر.